السلام عليكم. وصلتني هاد الكوليه من علي اكسبريس بلا ديوانه. دابا غادي نفتحوها ونشوفوا شنو كاين فيها، وغادي نخلي لكم عملية الشراء من الالف حتى الياء. خليكم مع الفيديو حتى النهاية. وحتى انت الا بغيتي يوصلوك منتجات بلا ديوانه، ما عليك الا تدخل لل groupe تيليجرام اللي غتلقاه في الوصف. سماعات بلوتوث البروسيس هم واحد السماعات للناس اللي باغيين يبداو التجارة الالكترونية، لان الثمن ديالهم حنين والجودة ديالهم حتى هي ممتازة. فيهم ميكروفون مزيان، la charge فيهم حتى هو مزيان، يعني الناس اللي باغي يعاودوا فيهم البيع مزيانين لكم هاد الليزيات، تبقاو تبيعوهم للناس كيحمروا لكم وجهكم. المهم انا غادي نخلي لكم le lien ديالهم، الناس اللي باغي يتقدوهم ويجيبوهم بلا ديوانه يوصلوكم حتى لباب الدار باذن الله. كلشي غادي تلقاوه في groupe تيليجرام. وحتى انت الا بغيتي يوصلوك منتجات بلا ديوانه، ما عليك الا تدخل لل groupe تيليجرام اللي غتلقاه في الوصف.